عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، معاكم مروة ماجري. اليوم باش نعملو recette كعك الورقة، ال recette الزمنية والبنينة professionnelle et surtout ساهلة على الاخر، وباش نعلمكم كيفاش تخدموا en cas où في grande quantité ولا quantité صغيرة وحدك معاك شكون، قدرة ربي باش تسلكوها في الكعك نتاعكم. وتوا نبداو ال recette نتاعنا. Pour les ingrédients، نستحقوا 200 غرام فرينة الوردة البيضاء، ونستحقوا 80 غرام زبدة ذايبة déjà clarifiée، يعني هنا ال dosage 80 غرام زبدة هنا clarifiée direct، OK. انا ديما نعطيكم ال dosage وهي clarifiée باش من بعد نفسر لكم كيفاش تخدموا quantité كبيرة، ما تقعدوش à chaque fois تذوبوا في الزبدة. Déjà منحيه منها الحليب، الزبدة منحي منها الحليب، خاطر كيما تعرفوا كل زبدة في كل بلاد تبدا نوع التوم تاع الحليب فيها برشا ولا ناقص. انا déjà نعطيكم الزيت نتاعها direct 80 غرام. باهي، ترجعوا للفيديو تلقاوني مفسره انا كيفاش معناتها عامله الزبدة clarifiée بال détail. ويلزمها الزبدة تكون بيضة، ما تبداش لونها marron، sinon بعد ال pâte نتاعنا تولي لونها يغماق. هنا عندنا 30 غرام ماء، فيهم 15 غرام ماء عادي و15 غرام ماء نسري. باهي، juste باش نحكي في موضوع فيسا، انا هنا استعملت ال farine spéciale وردة البيضاء على خاطرها هي vraiment extra. الكعك الورقة في العالم الكل ما تلقاش الفرينة البنينة اللي باش تعطينا كعك الورقة البنين. هذه فيها محسنات، déjà ريحه معناتها دوما تحل الباكو تشم ريحه كعك الورقه. باهي، à propos، مانيش نعمل في publicité للورده البيضاء، انا juste حبيت نعطيكم اللي هي راي vraiment ال efficace، فيها اقل جلوتين، خاطر انا شفت برشا فرينات في العالم الكل. وباش نوريكم exemple مثلا باش ما تقولوش pub، هنا عندي ال Five Roses اللي هي موجودة في كندا، هذه ال taux نتاع الجلوتين نتاعها طالع برشا. OK، تنجموا تخدموا كعك الورقة mais ما يجيكمش كعك الورقة البنين التونسي اللي كيما انت تحبه. معناتها OK، يجيك يشبه الكعك الورقة mais ال efficace راي بالفارينه هذه. نجموا تستعملوا رندا زاد كان تحبوا، mais انا نحب حسب تجربتي وحسب خبرتي وقداش من سنة نخدم بالورده البيضاء. و bien sûr لل professionnels تلقاو شكاير ب10 كيلو، مش بالضرورة باش تاخذوا هذه بو كيلو. OK، وتوا باش نبداو في الخدمة نتاعنا. توا باش نبداو نحضروا ال pâte نتاعنا، و bien sûr بعد ما نخدموا ال pâte باش نوريكم deux méthodes، هما زوز ساهلين وزوز efficaces، mais فما واحدة professionnelle والاخرى كيف كيف professionnelle، mais تبدا في groupe، تخدم في groupe ولا تخدم وحدك. وديما نحن نتعلموا هنا في ال cours نتاعنا، نتعلموا اسرار الخدمة نتاع كاك الورقة باش ما تغلطوش فيه، باش ما تشريوش فرينه غالطه، باش ما تضيعوش برشا وقت. نحاولوا ديما نعملوا حاجة efficace وسريعه. باهي، اول حاجة ناخذ الفرينة نتاعنا، voilà، ومن بعد نزيدو الزبدة، نعملو هكا puis نزيدو الزبدة. أهم مرحلة ومن أسرار نجاح الكعك هو ال sablage اللي باش نعملوه توا، ديما بال bout de doigt، بأطراف الأصابع نلمو ال pâte متاعنا هكا. Voilà، حاولوا ديما نلموا بالقدا، نعملوا هكا ديما باطراف الاصابع. في المرحلة هذه ما نعجنوش، OK. OK، ديما هكا خليوها، يلزم الفرينة تتشرب الزبدة الكل. Voilà، باش نوريكم توا باش تعرفوا اللي الفرينة بتاعكم شربت الزبدة الكل. تاخذوا une boule هكا، هكا ترصوها بالقدا ومن بعد تقسموها هكا. Voilà، شوفوا لهنا ما فماش تشققات، تتقسم وقتها. الفرينة بتاعكم تشربت الزبدة بتاعها الكل. توا باش نزيدو الماء بتاعنا. باهي، في الاثناء وانا نعجن توا باش نقول لكم اللي نتوما تنجموا تحضروا خلطه الاولى اللي تاب الاولى اللي هي زبدة مع فرينه. الزبدة مع فرينه اذا نتوما تخدموا للعيد ولا حاجة، تحضروا quantité بزيت وتحطوها في des bacs spécial alimentaires وقت اللي يبدا حاجتكم. وهذه ال méthode نخدموا بها جماعة الكعك الكل، معناتها les professionnels يخدموا quantité كبيرة، ما يقعدوش à chaque fois كل يوم يذوبوا الزبدة وكل يوم يعملوا الفرينة يوزنوها، non، يخدموا une fois pour toutes. Voilà، نلموا العجينة نتاعنا. نحاولوا نلموا الفرينة الكل. في الاثناء حطيت ماء سخون قاعد يغلي، ماء قاعد يسخن، bien sûr لازم يكون سخون بالكدا. ال méthode هذه ال méthode الزمنية والقديمه ونخدموا بها ديما، انا الحقيقة هي la plus efficace اللي نخدم بها نتاع نغطسوا في الماء. فما برشا طرق اخرى، فما شكون ما يغطسش في الماء، فما شكون juste mais انا يزيد colorant، mais انا الحقيقة نعتمد على الطريقة القديمة الزمنية، ميسالش تاخذ شوية وقت، mais ديما نتوما تحاولوا اذا باش تخدموا quantité كبيرة حاولوا ما تخدموش وحدكم، جيبوا شكون معاكم يعاونكم. Voilà، نعجنوا بالقدا. راهو الكعك يحب العجنين برشا، يقول لك نخدموا نعجنوا بماكينه ولا حاجة، ليه، حاولوا ديما تخدموا بيديكم. راهو بالحق les professionnels نتاع الكعك يخدموا كل شيء بيديهم، معناتها يكثروا من ال nombre العباد اللي تخدم، mais يحاولوا كل شيء يعملوه بيديهم باش ال qualité تجي باهيه والخدمة تجي مرتوبه. Voilà، mais juste نقول لكم راني ديما نعجن en forme V هكا، V OK، نمشي هكا ونجي، ومانيش نعرك ومانيش نقطع في ال pâte، non، بال paume تاعي نلم. Voilà OK، ديما تلم كعك الورقة، ما تقطعش ال pâte نتاعك، ما تبداش تقطع فيها هكا. هذاك علاش ما نخدموهاش pétrin ولا معناتها بالكروشيه تتقطع. فات تتعجن بالكدا بالكدا، بعد نغطسوها في الماء تولي compacte الكلها، ما عادش فما حتى تشقيق. بصير شراو الكعك من الاول، الكعك de l'expérience، الخبرة. الكعك اذا في نهار راك ما تنجمش من الاول تقدو معناتها مزيان على الاخر، القفله مش مزيانه من الاول، خرجنا الجول مرة الثانية خرجنا، mais ميسالش بالمحاوله ديما مرة اثنين ثلاثة ايدك تستانس على الخدمة نتاع الكعك. Voilà c'est bon، ال pâte نتاعنا حضرت. تو باش نجيب الماء السخون ونبدا نخدمو فيه. C'est bon، هذا الماء déjà سخون يغلي، راك تشوفوا لازم يبدا الماء سخون يغلي. ردوا بالكم s'il vous plaît على يديكم كل شيء، ديما انا عندي ها صافي نهز بها. باش نعملو نحطو هنا voilà، هزوها فيسع فيسع. كان قاعدين تلاحظوا اللون بتاعها قاعد يبيض كل à chaque fois، ونحن نغطسوها في الماء. تو هذه المرة الاولى voilà، ونبداو نعجنوا ال pâte نتاعنا بشوية، ديما نلمو لمين ما نقطعوش ال pâte نتاعنا. Voilà، ما تخافوش منها اذا عملتها هكاكا بالاول، non تتلم بكلها، تبدا بشوي بشوي ديما V. هاكا ال V déjà تصورت، نمشي en forme V. راو عجنين الكعك ما يتعبش، يحب شوية وسع بال وكها. الكعك بكله خدمته وسع البال، اذا ما عندكش وسع بال راك بالحق ما تنجمش تخدمه. خدمة الحلو نتاعنا راهي كلها تحب وسع البال، ما هي juste des ingrédients تتخلط، non، فيها برشا حكمه، فيها برشا فن، فيها برشا وقت، برشا صبر. باش تولي professionnel سنين خدمه. voilà، تلمها بالقدا، ما تخافوش ماك الماء، قلت لكم هكا تلم. شوفوا ال pâte نتاعنا تولي كل مرة محلاها كل ما نغطسوها في الماء. انا باش نغطسها 3 fois، OK، 3 fois في الماء سخون، و à chaque fois نعجنو بالقدا. اللي يحب يعمل colorant هو حر، mais انا ما ننصحش به جمله. اول حاجة ال durée de vie نتاع الكعك ما تقعدش برشا. ثاني حاجة ما هوش صحي، وكي تخدم بالطريقة هذه يجيك لونه ازيد. voilà، عملنا شنو؟ عمل pâte وليديس. توا نزيدو المرة الثانية، ديما نسيسو رواحنا. كل ما نغطسو في الماء كل ما لونها يولي ابيض. حاولوا نستقطروا l'excès نتاع الماء الكل. نلمو لمان ما نقطعوش ال pâte، انا قاعدة نلم. OK، ديما نمشي بال V نتاعي باش تتلم لي facilement. يدي ديما ملمومه هكا هكا. الطريقة هذه تخلي لكم الكعك نتاعكم يصبر برشا. ديما كي نخدمو ب les ingrédients de qualité ال produit نتاعنا تحبوا العباد برشا. انا عندي توا presque 8 سنين نخدم بال méthode هذه، بالحق ابن كعك معناتها كعك بنين على الاخر، ميسالش نضحيو على خاطر client حتى بالتعب، ميسالش. هذه حاجة كيفاش نقولوا فيها، حاجة مؤكدة لازمنا نتعبوا باش من بعد انت تدلل على ال produit نتاعك. voilà، نعجنو بالقدا. نحب نعطيكم الاسرار الكل. الهدف من ال formation هذه هو تبعدوا على les échecs الكل، تاخذوا السر من الاخر يعني. OK، تقعدوش à chaque fois تجربوا ليه هذه ليه هذه، non، لازمكم تشوفوا ال méthode و les techniques وال recette الصحيحة. voilà، ال pâte نتاعنا قاعد déjà يبيض. c'est bon، هاي تعجنت بالقدا. توا باش نكملو التغطيسه الاخرى، هي 3 مرات، هذه الثالثة. تخافوش ديما تلموا هكا. juste نبعدو الماء علينا، انتو بالكم ديما بالماء السخون. voilà، توا الاخرانية هذه نعجنوها بالقدا بالقدا. تسيرش نوسعو بينا، نوسعو بينا ديما في الخدمة هذه، توسيع البال. c'est bon، العجينة متاعنا حاضرت، عجناها بالقدا. توا باش نحطوها ترتاح نص ساعة، نحطوها في papier cellophane. اذا بلاصة متاعكم سخونة برشا ديما كي باش ترتحوا حلوها هكا. OK، بلاصة متاعكم سخونة برشا حطوها شوية في الفريجينير، مش برشا. OK، في الاثناء هذيا باش نحضروا ال farce نتاعنا. توا باش نبداو ال farce نتاعنا. هنا باش نعملو كعك باللوز، ناخذو 200 غرام amandes، ديما قد الفرينة متاعنا قد اللوز، 200 غرام فرينة عليهم 200 غرام لوز، كيلو فرينة عليهم كيلو لوز، هكاك ديما نخدم. 100 غرام سكر محور، sucre glace، نخلطوهم بالقدا. خلطوهم هكا. ديما ناخذو اللوز qualité باهية، فما لوز spécial كعك ورقة، كي تمشي تشري تقولو لوز كعك ورقة، والا ترحيه وحدك. المهم ثبتوا في اللوز ما يبداش مخلط بنشي، يبدا مخلط بنشي اللوز يجيكم يابس من داخل. voilà ديما نغربلو اللوز نتاعنا قبل ما نستعملوه. هذا ماء نسري، نزيدو بشوية بشوية. حاولوا ديما اللوز ما نعجنوهش، ديما اللم ولماء، ديما نستعملوا مغرفه لوح، ما نستعملوش سيليكون خاطر تخرج الزيت. C'est bon. توا نلم بيدي شوية، ديما نلمه ما نعجنش. على 100 غرام لوز نحطو 25 غرام ماء نسري، ما نكثروش برشا. توا باش نتسيو c'est bon، نعملو une boule هكا، ملازمش تبدا تتلصق، voilà لازم يكون هكا OK، ما يجيش يابس. خليوه شوية باش يشرب ومن بعد نحضروا les boudins نتاعنا. C'est bon. توا باش نشكلوا اللوز نتاعنا. انا نحيت ال gant باش ما يلصقش في ال gant اللوز، bien sûr تغسلوا يديكم بالقدا. وديما البلاصة اللي تخدموا عليها اللوز مش نفسها اللي تخدموا عليها الكعك، OK، خاطر من بعد يلصق لكم الكعك في الطاولة. و généralement الطاولة نتاع الكعك للعباد اللي اختصاصهم كعك، الطاولة نتاع الكعك spéciale ديما على روحها، ونخدموه على اللوح ولا على الرخام الكعك، OK. بعد ما يكملوا الخدمة متاع الكعك يغسلوها بالقدا ويلفوها بملحفه ويخليوها à côté، ما يخدموش عليها حتى شيء اخر باش ما تتجرحش، باش ما تصيرش فيها حتى شيء. كيكا تقعد déjà من côté hygiène نظيفة، وزاده ما تلصقش والكعك يجي fini، OK، ما يجيش مجرح ولا مش مزيان. ديما حاولوا كي تخدموا les postes de travail نتاعكم، حاولوا معناتها تسيباريوهم، كل حاجة تخدم، كل طاولة تخدموا عليها حاجة. Voilà هذوما les boudins نتاعنا. كما قلنا باش نخدمو ب deux méthodes، باش نعملو deux types de boudins. نعطيكم ال dimensions تاع كل boudin. به ال boudin هذا العلو نتاعو 1 سنتيمتر وهذا نص سنتي، OK. باش ناخذ deux méthodes. تو باش نبداو بال méthode الاولى اللي هي نتاع نص سنتي، juste نخليوه à côté. حاجة مهمة كي تخدموا اللوز نتاعكم غطيوه باش ما يشيحش، OK. تغطيه papier cellophane، وكما قلت لكم خدموه على حاجة. وديما ماذا بكم تحضروا لوزكم، les bandes نتاعكم هذوما les rouleaux حاضرين باش اغزر يديا كيفاش ولات déjà باللوز. من بعد كي باش نخدم الكعك ما نجمش ضربه pâte وضربه لوز، ضربه pâte ضربه لوز، تولي اغزر قداش يديك تتلصق، ما تنجمش تخدم خدمة تبدا مش منظمة. هكاك تحضر les boudins نتاعك، تنجم تخدمهم حتى من الصباح، تحطهم à côté، تلفهم بالقدا. المهم ما يشيحوش، ما يدخلهمش الهواء، خاطر اذا دخل لهم الهواء من بعد كي نخدموا الكعك انت تجي تسكر الكعكه نتاعك وهي تتكسر من داخل اللوز، OK، وتجيك الكعبة ما هيش مزيانه برشا. وتوا باش نبداو نخدموا ال pâte نتاعنا. C'est bon ال pâte نتاعنا ارتاحت. توا باش نقسمها على اثنين، باش نخدموا. Deux méthodes. تو باش نخدمو méthode الاولى. C'est bon. توا نحاولوا نربعوا ال pâte نتاعنا هكا، نردوها كي المربع. OK باهي. Juste ديما نظفوا بالكدا البلاصة نتاعنا باش ما تلصقش ال pâte، اهم حاجة. وال rouleau نتاعنا كيف كيف لازم يكون نظيف بالكدا. باهي ديما نحلو ال pâte هكا، نمشيو هكا، نرجعو نمشيو ونحلو بالكدا، ومن بعد نحلو بالعكس هكا، نمشيو بالطول نمشيو بالعرض. يلزمها ال pâte متاعنا تولي شفافة، الكعك ما يجيش خشين. Voilà déjà الطاولة بدات تشيف. هذه الطريقة كي تبدا تخدم وحدك، كي تبدا عندك quantité كبيرة متاع pâte تحلها على كبر الطاولة متاعك. OK حاجة مهمة في الكعك، ما نهزوش ونجيبو القلقال، مداش هكا نهز ونجيب، non، ديما ندز ال pâte متاعي ونرجع بيه فارغ القلقال وهكا. OK voilà نوصل للاخر. هذه انا هنا خدمت لكم على اساس نشحال الطاولة كاملة، sinon تخدم ال pâte نتاعك هكا بالطول على طول الطاولة نتاعك وتبدا تخدم باش تبدا لك اسهل. En cas où يبدا يخدم تخدموا زوز، معناتها تحلوا على كبر الطاولة، واحد يخدم ال partie هذه والاخر يخدم ال partie الاخرى. OK باهي ديما نحنا نقيسو بالقياس هذا اللي هو وحدة الخميرة، mais bien sûr ماهيش معناتها ال sachet نتاع الخميرة مش كيما في تونس، مش كيما في العالم الكل، ماهيش نفس الكبر. ديما 10 على 7. OK الطول 10 والعرض 10 والعرض 7 سنتيمتر. Juste هنا نحاول نستوي ال pâte نتاعي، نحي هاك الزايد الكل هذاك. OK ديما نستويو ال pâte قبل ما نقصو، نردوها rectangle مزيان. OK من بعد شنو نعملو؟ ديما ال pâte نهزوها هكا ونحطو حطان عليها. OK هكا شفتوا ال pâte كي ما تلصقش. ديما ال reste متاع ال pâte نحطوه على بعضه ونلموه ونعاودو نستعملوه هكا، ما نعجنوش ال pâte متاعنا. C'est bon هكا في المرحلة هذه c'est bon هكا، juste نلموه لمين، نلفوه بسيلوفان ومن بعد نعاودو نحلو مرة اخرى. باهي احنا قلنا هني عنا 7 على 10، هذه تعملنا زوز كعبات. OK ناخذ 10 متاعي هني هكا ونترسي. OK juste انا هنا باش نحاول نستوي خاطر rectangle متاعي ماهوش مستوي برشا. Voilà باش القصان يكون لنا ساهل والخدمة ديما تكون أسهل. كل ما تقيسوا بالضبط كل ما الخدمة تساعدكم خير. باهي نرجعو هنا نعملوها 10 واحدة أخرى. وهنا 10 أخرى. هذه ما شاء الله انتم كان تخدموا في طاولة كاملة، شو قداش باش تطيحوا من كعبة كعك ورقة في وقت. قصير جدا. لو نجيو هنا ميسالش، انا نوري فيكم في méthode، انتوما مازلتوا معناتها في عقلكم ديما نخدموا بشوية بشوية، ما نزربوش. Voilà، هذه حسيته اكبر شوية، c'est ça. نقصو بالسكينة من هنا. OK voilà c'est bon، نحيو l'excès هذايا. ديما يلزمكم ترتاحوا كي ال pâte نتاعكم ما تلصقش وقتها، c'est bon راهو ال pâte نتاعكم ناجحة 100%، ما تخافوش. باهي توا واش باش نعملو؟ توا باش نحطو les boudins نتاعنا وبعد نبداو نخدمو الكعكه نتاعنا. باهي من حقك تقلب ال pâte نتاعك، تاخذها هكا. OK تحط اللوز، ناخذ كعبة متاعنا، هز هكا بالسكينة ولصق ال pâte. OK لصق ال pâte، يلزمها تلصقنا في اللوز ال pâte، قصدك كيفاش يلزم ديما تلصق في اللوز باش من بعد كي نجيو ندور ما تتنحلناش. بعد نمشيو بها هكا voilà، هذه التابلوله. بعد نعملو هكا، نحاولوا ما نطبعوش بصوابعنا. OK فما شكون يحبذ الغيوغ هذي يخليها على برا، mais c'est pas la peine نخليوها لداخل. بعد شنو نعملو؟ ناخذو هني نعملو cône هكا من هنا، وال partie هذي ندزو هكا بصبعنا، نحلو voilà. باهي نجم كيما تدور على صبعك. هنا نحنا باش نستعملو les tubes هذوما. OK voilà باش نقيس لكم قداش هذوما، نص سنتي ال tube هذا. OK ايش تعمل انتي؟ يا تدور على الكعبة هذه باش تعرف كعبتك قداش كبرها، sinon بالخبرة تولي تدور على صبعك. OK juste هنا عندنا زبدة كيف كيف، نحي الحليب نتاعها، نحطو هكا، ناخذ كعبتنا هكا ندخلوها لداخل، ومن بعد ناخذ الزبدة ونبداو نقفلو في الكعكه نتاعنا. ديما الكعكه نتاعنا تتخدم هنا باش اقل مسان باليدين، نقفلو بالقدا. اهم حاجة في الكعكه نتاعنا هي القفله، نحاولو ديما هكا نقفلو ونرتبو même temps. OK نعملو هكا voilà، ونحاولوا ما نعبيوش برشا زبدة. اذا عبينا برشا زبدة لهنا تولي تتلطلط لكم، وما نحبذش زاده الماء ورد ولا الماء نسري، كيف كيف يغرق ال pâte نتاعكم وتولي ال pâte رهيفه على الاخر وتتقطع والقفله ما تجيش باهيه، حتى كي تطيب تتسيبارا القفله. OK ال pâte تطلع على اللوز. حاولوا ديما هكا voilà. ومادامنا نخدمو هني تبدا تمتريزي في الكعبة بالقدا. من بعد شنو نعملو؟ ناخذو طبق نتاعنا ونحطو ال tube هذاك هنا، ناخذو الطبق نتاعنا voilà، نحطو كعبتنا هكا، وديما ديما هكا نحاولو ديما نرتبو الكعبة نتاعنا. و bien sûr القفله بشوية بشوية الكعبة نتاعنا تولي مزيانه بال pratique. OK تلاحظوا ما عادش فما جملة القفله ما عادش. تو باش نوريكم en cas où تخدموا مع بعضكم برشا هكا. هو de préférence تقصوا على ايدكم كي يبدا مقصوصين هكا. بعد ناخذ pâte اللوز هذا نخدمو بنص سنتيمتر. OK، انا هنا هاني باش نقد هنا خاطر مانيش نقص pâte غاديك. voilà، هذه الطريقة en cas où انت تحب تخدم quantité وانت وحدك ما معاكش برشا. OK، نحضرهم كل هكاك. voilà، هذه ناقصة شوية. حاولوا حتى كيف تزيدوا بالطرف اللوز اوزنوا، قيسوا بالمسطرة انتم. OK، voilà، نمسح يدي ديما اذا مسيت اللوز هاك شفتوا شو كيفاش مسخت اليد، نعاود نغسل يدي ونجيكم. c'est bon، توا ها نخدم وحدي انا، معايا حتى حد، نحب نطيح بزيت quantité. bien sûr مع الوقت والديكم تخدم طريقة اسرع. هنا هذه الكعبة الأخرى، ديما ضربة صغيرة هكا. بعد ناخذ ال cône متاعنا هكا، نسكرو الكعبة، بعد ندخلو هنا هكا. شفتوا القفلة ملول كيفاش تبدا مفرفشة، ومن بعد نبداو نرتبو فيه بشوية بشوية بيدنا، نرتبو بشوية بشوية. ديما هكا نلم بهذه. OK، نتبعها بشوية بشوية. هو généralement كي يبداو يخدموا زوز، واحد يحل ال pâte ويحط اللوز والاخر يخدم القفله، خاطر القفله هي اللي تشد اكثر وقت. بعد نحط ال tube متاعي. c'est bon، ونهزها للطبق. نكملوا الكعبة هذه. نحلها هكا ال pâte. وصلوا هكا للاخر القفلة، نحنو هكا بصبعنا. voilà voilà، نحن بشوي بشوية. اللي اول مرة ديما الكعبة الاولى ماهيش كالكعبه الثانية كالكعبه الثالثة، ديما كل ما تخدم كعب زايد كل ما تولي الاخرى هي احسن واحدة. ديما ال pratique، ال pratique للكعك. voilà، نحطو ال tube متاعنا في الوسط هكا ونزيدو نستويو بالكدا. تجي كعبتنا صغيرة ومزيانة. C'est bon. توا كملنا الطريقة الأولى اللي خدمنا بها، توا باش نوريو ال méthode الثانية. voilà، جبت ال partie الثانية بتاع بكريكا. واش باش نعمل توا؟ هذه ال méthode en cas où يخدموا برشا مع بعضهم، وهذه اللي يخدموا بها généralement في زغوان هكي، اللي يمشيو باز يعرفوا اللي امها زغوانيه ولا حاجة يعرفوا يخدموا هكا. باهي، ناخذ ال pâte متاعنا وناخذ منها طريف هكا بيدنا، خرجوه لبرا، voilà. ومن بعد ندزو ال pâte متاعنا، OK، juste ندزوها، voilà. وديما من بعد باش كي باش نروليو كيف كيف 10 سنتيمتر، OK. نصفو ديما الجناب متاعنا هكا، اللي يفضل كالعادة نرجعو هنا. voilà، بعد ناخذو من اللوز الخشين اللي بكريكا اللي هو 1 سنتيمتر، OK هكا. كالعادة سكروا pâte من اللوطة بالقدي باش ما يتنحناش اللوز، OK. نرشو العشا متاعنا هنا، بعد شنو نعملو؟ نحلو ال pâte هكا، OK، ومن بعد نقصو ال pâte متاعنا. باهي، c'est bon. هو généralement زيد نعاودو نحلو ال pâte ونعملو boudin واحد اخر، ونحلو ال pâte ونعملو boudin واحد اخر، ونخبيوهم الكل هكي بالسيلوفان، نحطوهم بجنب بعضهم، OK. ومن بعد نبداو نخرجو بالكعبة بالكعبة. هاو تو باش نوريكم كيفاش نخدمو. خلي ال pâte نتاعي هذي على جنب. من بعد ناخذو ال pâte هكا، ومن بعد نقصو بالعرض، OK. هذايا باش نقسموها هكا على 2، c'est bon. بعد حلو الكعبة متاعنا حتى لين تخلط لل10 سنتيمتر متاعها، OK. ندزو اللوز، ندزو هكا. هنا الزبدة متاعي جمدت شوية، مش مشكل، نجم تعاود تذوبها. بعد تسكر هكا الكعب متاعك وتبدأ ترتب في كعبتك كالعادة. mais هذه الطريقة هذه يحب لها عبيد معناتها، OK، خاطر ال temps de repos نتاع ال pâte ما يلزمش برشا، sinon بالسخانة تخرج الزبدة نتاعها وعبارة الفرينة نتاعنا تولي شاحت. يلزم au même temps واحد اخر يخدم معاك. mais انا الحقيقة نحبذ الطريقة الاخرى نتاع تحضروا les carreaux نتاعكم ولا les rectangles نتاعكم هكاكا، تقصوا على رواحكم، تخدموا في عقلكم، ما تبداوش مزروبين. en cas où انت غلبتك ال quantité، حسيت روحك عندك برشا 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 معناتها كعبات حليتهم وماكش نجم تسكر facilement، اش تعمل؟ tout simplement تغطيها بالسيلوفان وتبدا تخدم الكعبات اللي انت باش تنجم تخدمهم، OK، باش ما تشحلكش لا ال pâte لا اللوز. وديما نلفوا اللوز نتاعنا ما نخليوهش يشيح. نرتب ديما هكا بيدي، voilà، نرتب ديما هكا هكا، نرتب حتى القفله ما عادش تبان جملة واحدة. نقعد ديما نخدم بالزبده نتاعي ومن داخل زاد هكا بسمع. الترتيب نتاع الكعك généralement يجي احسن في تبدا four يبدا ب chaleur tournante، يطيب يبدا بالضبط. en cas où ال four نتاعك عادي ما هوش chaleur tournante، في الطبق تحط ملوطه farine قبل ال papier cuisson، قبل ال papier cuisson هذا تحط farine ملوطه هكاك تخلي الكعك نتاعك ما يحمرش ملوطه، OK. نبدا نستوي هكا، ومن بعد نحط ال tube متاعي كالعادة ونستوي كعبتي من كدي. voilà هذه الكعبة متاعي حاضرة، باش نحطها في الطبق ونكملوا ديما نفس ال démarche à suivre للكعبات متاعنا الكل. c'est bon، هذه الكعبة الاخرى متاعي. voilà، وتوا باش نحطهم في ال four. درجة الحرارة متاع ال four 180 درجة، في four يبدا ventilé chaleur tournante. OK، ديما ماذا بينا هكاك الحرارة تتوزع خاطر على ال four الكل، ما تبداش juste concentrée هكا من فوق ولا من لوطه يتحرق لنا الكعك. non، لازم يقعد هشوش وطري ولونه يبدا فاتح وابيض. سيسو على الكعب نتاعنا. c'est bon، تو باش نحطهم في ال four يقعدوا يطيبوا 20 دقيقة. ديما الكعك 20 دقيقة يقعد يطيب. c'est bon، الكعك نتاعنا طاب، خرجناه كيما تشوفوا شو لونه كيفاش ولا ابيض déjà، ما عادش لونه اصفر. تو باش نحيو les tubes هذا. voilà، كي طيبوا بلاش tube الكعبة تتلم لكم. OK، شوفوا محلى الكعك متاعنا. ها باش نحللكم كعيبه ونشهيكم. كما قلت راهو الكعك بال pratique تولي عندكم احسن كعب، احسن كعبة كعك ورقة وابن كعبة كعك ورقة. voilà، هذا الكعك متاعنا. شوفوا ما شاء الله، عمركم ما تحطوا كعك برشا pâte وشوية لوز. non، الكعك ال base متاعو يبدا باللوز. OK، voilà الكعك متاعنا طري وبنين وهشوش. يعطيكم الصحة ناس الكل، ان شاء الله اليوم تكونوا استفدتوا وتعلمنا des astuces جدد وكيفاش نكونوا معناتها نخدموا بطريقة professionnelle وسريعة وسهلة. وان شاء الله à la prochaine.